Salam alaikum, j'espère que vous êtes en bonne santé en regardant cette vidéo. Dans cette vidéo, nous allons apprendre à nommer les composés chimiques. Donc, باش نديرو التسمية لشي موليكول عندنا كاين دي ريغل كنتبعوهم باش نقدروا نديرو ليه داك التسمية ديالو. اول حاجه كنشوفوها localiser la chaîne carbonée la plus longue, ceci détermine le nom parent de l'alcane. يعني كنشوفو لا شين كربوني لا بلو لون باش كنعرفو اش من تسميه غادي نعطيوه لداك الموليكول. باغ اكزومبل عندنا هاد الموليكول هذا، اول حاجه غادي نشوفو كيفاش غادي نشوفو هذيك لا شين كربوني باش نعرفوها هي الكبيره. غادي نحسبو لي نومبر دو كربون اللي عندنا. مثلا الا خدينا هادي شحال فيها واحد جوج ثلاثة، ولا نجربو الا خدينا هادي واحد جوج ثلاثة ربعة. دونك يعني اوتوماتيكمون غادي نختارو هاد الكبيره، حيت لا غير كتقول لينا خصنا نختارو اطول شين كاينه عندنا في الموليكول. دونك غادي ناخذو هادي. القاعده الثانيه كتقول numéroter la plus longue chaîne en commençant par l'extrémité la plus proche du substituant. les substituants هما هادو اللي كيكونوا عندنا هنايا، هما هاد التفرعات اللي عندنا. دونك الا بدينا مثلا ترقيم ديال هاد الموليكول هذا من اليمين لليسار، باغ واحد جوج ثلاثة ربعة، هاد السبستيتيون هذا فين جا عندنا في الكربون رقم 3. نجربوا الا بدينا الترقيم ديالنا من اليسار واحد جوج ثلاثة ربعة. دونك الا بدينا من اليمين غادي ياخد رقم 3، والا بدينا من اليسار غادي ياخد رقم 2. يعني غادي ناخدو اللي غادي يكون فيه رقم 2، حيت ضروري خاصو ياخد اصغر رقم. كيف ما دابا شفنا les substitutions sont classées par ordre alphabétique en utilisant l'indice le plus petit par la localisation sur la chaîne. غادي مثلا حتى الا كانوا عندنا بزاف باللي غنبغيو نكتبوهم غادي نكتبوهم par ordre alphabétique. وايضا خاصو ياخد هو لانديس لو بلو با، غادي ياخد هذاك الرقم الصغيور على حسب الوجود ديالو في ديك لا شين كربوني اللي عندنا. وكيف ما كتعرفوا باش غادي نديروا ليه التسميه ديالو كنتبعوا هاد القاعده هادي. ديما كتبوها حداكم في ورقه الوساخ قبل ما تبغيو تخرجوا شي تمرين. كتعني لي غاديكول اللي عندنا الغاديكول صافي دير هادشي هادو اللي خارجين من هنايا. هنا لا شين كربوني هي اللي اختارينا هنا. بالنسبه لهنا واش غادي نشوفوا واش عندنا هاد لاشين هادي فيها غير لي سامبل ليزون اللي هما هادو، اولا فيها لي دوبل ليزون، اولا فيها تريبل ليزون. حيت ماشي ديما غادي نلقاو لاشين بحال ما هكا ساهله فيها غير واحد، سواء كتكون فيها هكا سواء كيكونوا فيها مثلا نقدر يكون لنا فيها واحد دوبل ليزون، اولا تقدر كاع تكون تريبل على حسب داك الموليكول اللي عندنا. اذا ملي كتكون عندنا غير لي سامبل ليزون فمثلا هذاك الموليكول الاسم ديالو على حسب دوك لي كربون اللي فيه كيكون كيسالي لينا بان، وإلا كانوا دوبل ليزون غيسالي لينا بان، وإلا كانوا 3 ان. هنا كتكون عندنا فونكسيون برينسيبال. دونك اول حاجه كنكتبوا لي غاديكو بلس فونكسيون سكوندير، حيت كيكون الا كانوا عندنا جوج وحده كتكون برينسيبال وحده كتكون سكوندير. الا كانت عندنا واحد فونكسيون وحده اخرى سكوندير هي كنكتبوها في البدايه، والفونكسيون برينسيبال هي اللي كتكتب في الاخير. كنتبعوها بشحال عندنا ديال لي كربون. باغ اكزومبل مثلا عندنا هنا 4 هي شنو هي بيوتان. ناخذ غير بيوت، وملي كيكون عندنا غير لي سامبل ليزون غادي ناخذو يعني ان، هي غتولي لينا بيوتان.
وفي الاخير غادي نشوفوا الفونكسيون برينسيبال بحال الالكول الالديد لاسيد اكسيتيرا. اذا نحاولوا نديروا التسميه لهاد الموليكول اللي عندنا هنا على حسب هادشي اللي شفنا دابا. اول حاجه فين كان عندنا هاد السبستيتيون؟ كاين عندنا في الكربون رقم 2. دونك غادي نكتبوا فين جا بعدا هو الاول، لوكاليزاسيون ديالو جات في جوج. غادي نديرو تريدينيوم. ملي كيكون عندنا غير واحد، هذا شنو هو اللي عندنا هنا؟ هذا سي اش 3 واحد، راه سي اش 3. ملي كتكون عندنا سي اش 3 كنسميوه ميثيل. جوج ميثيل. شحال عندنا ديال لي كربون في لاشين كربوني برينسيبال؟ عندنا 1 2 3 4. دونك بوت، نكتبو بوت. وعندنا غير لي سامبل ليزون، دونك ان. غادي تولي التسميه ديال هاد الموليكول هي جوج تريدينيوم ميثيل بوتان. صافي حد هكا. ليكزامبل هذا اول حاجه قلنا غادي نبداو بها هي نشوفوا لاشين كربوني لو بلي لون. غادي نشوفوا هذيك لاشين كربوني الطويله فيهم هي اللي غادي نختاروها. مثلا الا خدينا 1 2 3 4، خدينا هادي 1 2 3 4، ونجربوا دابا ناخدو هادي 1 2 3 4 5 6 7. دونك اشنو غادي نختاروا؟ واش غنختاروا هذه اللي فيها 4 ولا غنختاروا هذه اللي فيها 7؟ بيان سور غنختاروا هذيك اللي فيها 7. لكن بالنسبه للترقيم واش نبداو من اليمين ولا نبداو باليسار؟ ماشي بطبيعه الحال كيف ما عجبنا، ولكن على حسب. باش عندنا واحد السبستيتيون هنايا خاصو ياخذ اصغر رقم. في حاله بدينا من هنا 1 2 3، غادي ياخذ لنا رقم 3. الا بدينا من اليسار غياخذ لنا رقم 5. دونك غادي نبداو من اليمين. عندنا هنايا واحد السبستيتيون اللي هو ميثيل، جا عندنا في بوزيسيون 3 الكربون رقم 3. اذا غادي نكتبوه 3. غادي نديرو تريدينيوم ميثيل. بالنسبه لاشين كربون شحال عندنا فيها من كربون؟ عندنا فيها 7. ملي كيكون عندنا 7 يعني ابت ميثيل فيها غير لي سامبل ليزون طبيعه الحال. دونك غادي نزيدو ليها ان. ملي كيكونوا عندنا في نفس الذره ديال الكربون عندنا دو سبستيتيون اولا اكثر بحال هكا. دونك اول حاجه نختاروا لاشين كربوني برينسيبال هي هذه، حيت هي اللي فيها بزاف ديال لي نومبر ديال الذرات ديال الكربون. دونك غادي نبداو طبيعه الحال من اليمين باينه، حيت هنا غادي ياخذ رقم 3، ولا بدها من هنا غادي ياخذ 1 2 3 4، ياخذ رقم 4. دونك غادي نبداو من اليمين. لاشين كربوني ديالنا فيها 6 ديال لي كربون، دونك هكسان. بالنسبه لهاد لي سبستيتيون اللي عندنا جوج، شنو هي القاعده؟ شنو كتقول القاعده ملي كيكون عندنا هاد الحاله هذه؟ quand deux substitutions sont sur la même atome utilisez deux fois le même indice. ملي كيكون عندنا هاد لي سبستيتيون هادو بجوج بهم في نفس الذره كنوتيليزيو هذاك لانديس هذا دو فوا جوج مرات فاش كنكونوا كنكتبوا التسميه ديالها. وشنو كنزيدو عليهم؟ كنزيدو عليها دي تري تيترا. جوج كنديروا ليها دي، وثلاثه كنديروا ليها تري، 4 كنديروا لها تيترا. هنا غادي نفحل معاك. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ غادي نديرو 3 3.3 حيت قالوا لي القاعده كتقول هاد لانديس هذا اللي عندنا هنا غنكتبوه جوج مرات، يعني راه عندنا دو سبستيتيون في نفس الذره. غادي نديرو ديك الساعه تريدينيوم، غادي نكتبو دي اللي كتعني راه عندنا جوج، عاد نكتبو ميثيل. وندوزو نشوفو لاشين كربوني برينسيبال شحال فيها ديال لي كربون؟ فيها 6. دونك هكسان.
هكسان ان عندنا غير لي سامبل ليزون. وغادي تولي التسميه ديالها هي. بالنسبه لهاد ليكزامبل هذا عندنا فيه بزاف ديال لي سبستيتيون. اول حاجه خصنا نختاروا ديك لاشين كربون اللي كتوفر لينا على بزاف ديال لي سبستيتيون، يعني ما يمكنش نختاروا شي وحده اللي فيها غير جوج، وحنا بامكاننا اننا نلقاو وحده اخرى كبيره او ميم طون فيها ثلاثه. بحال هنا غادي نختاروا هذه. علاش؟ حيت هي اللي فيها واحد جوج ثلاثه، غادي يوليو عندنا ثلاثه ديال لي سبستيتيون. بالنسبه للترقيم ديالها الا بدينا من هنا واحد جوج ثلاثه ربعه خمسه، يعني هذا واحد جوج ثلاثه ربعه خمسه سته. هاد لي سبستيتيون هادو غادي ياخدو رقم جوج ثلاثه خمسه. والا بدينا من اليسار غادي ياخدو لينا رقم جوج ربعه خمسه. يعني شنو غادي نختاروا؟ غادي نختاروا هذه، حيت خاصنا نعطيوهم هما الارقام الصغار. اول حاجه هنا ملي غادي نبغيو نديرو التسميه لهاد الموليكول غادي نشوفو دوك لي سبستيتيون فين جاو. عندنا الاول غنبداو بالصغير بطبيعه الحال، جا في الكربون رقم 2، دونك غادي نديرو 2 فيرغول. الاخر فين جا في 3، الاخر فين جا في 5. بحال هكا كنكتبوا دوك الارقام ديال لي كربون اللي هما فيهم، عاد كنديرو تري دينيون. ولا لاحظتوا راه بثلاثه بهم فحال بثلاثه بهم ميتيل. دونك يعني سي با لابيل باش نبقاو نكتبوا كل واحد بوحديتو، داكشي علاش درنا فحال هكا حيت هما فحال. اشنو غادي نسميوهم؟ غادي نسميوهم تري ميتيل كيف ما قلت لكم دابا. عندنا ثلاثه دونك غادي نكتبوا تري ميتيل. ندوزو نشوفو دابا لاشين كربون شحال عندنا فيها 6. دونك هكسان ان غير لي سامبل ليزون. غتولي عندنا 2,3,5 تري دينيون تريميتيل هكسان.